اسمك حبيبي عمو؟ شو اسمك؟ ما حد يعرف اسمك؟ حسن؟ حسوني. بدك علج حسوني حبيبي؟ تحب العلج؟ قوم خلي اعطيك علج، تعال بقى اعطيك ناحية، قوم. تعال وين حسوني؟ وينه؟ على كيفك وياه، على كيفك وياه. حسوني تحب هذا لو تحب هذا؟ اقعد اقعد حبيبي. حار عليك بابا؟ اي شوف ايش قد ملبسك. والله ما.